التلاميذ في قناة قولة Physique Maths لتقديم دروس مصورة لمادتي الفيزياء والكيمياء وكذلك الرياضيات. في هذه الحصة إن شاء الله سنرى الدرس الثالث من دروس الفيزياء والكيمياء للمستوى الثالث إعدادي، وهو équilibre d'un corps solide soumis à deux forces، توازن جسم صلب خاضع لقوتين. اذا l'objectif ديال الدرس هذا هو نعرفوا les conditions d'équilibre d'un corps soumis à deux forces، يعني نلقاو شروط توازن جسم خاضع لقوتين. اذا على بركة الله، équilibre d'un corps sous l'action de deux forces، on va prendre une expérience. غناخذ واحد ال anneau معلق بجوج ديال les dynamomètres، le dynamomètre 1 و le dynamomètre D2. Donc هاد الحلقة هادي نعتبروها خفيفه، يعني ناخذ un anneau très léger، donc تقريبا la masse est égale à zéro، تقريبا la masse est égale à zéro. Donc علاش؟ باش la masse، la force exercée par la terre est négligeable، حيت on sait que le poids، الدرس هذا ان شاء الله نشوفو من بعد، ان P كتساوي m fois g. Donc تنعتبرو m كتساوي zéro، donc le poids بحال ما كانش، يعني كنعتبرو حنا عندنا هاد l'anneau هذا، القوى المطبقة عليه هو le dynamomètre 1 و le dynamomètre D2. Très bien. Donc le système étudié ديالي، le système étudié، المجموعة المدروسه ديالي هو l'anneau، الحلقه. Donc le bilan de forces، جرد القوى، شحال عندي من قوة هنايا؟ عندي قوتين. Le bilan de forces، عندي نسمي مثلا F 1، F 1، القوة F 1، la force exercée، القوة المطبقة، exercée par le dynamomètre D1، ونسميو مثلا القوة الثانية F2، la force exercée par le dynamomètre D2. Donc الحلقة مطبق عليها قوتين، القوة المطبقة من طرف دينامومتر 1 والقوة المطبقة من طرف دينامومتر 2. إذا la troisième partie، les caractéristiques les forces، les caractéristiques des forces. Donc les caractéristiques، كنعرفوا المميزات ديال القوى، هو نقطة التأثير، الخط التأثير، المنحى والشدة. إذا لدينا قوتين F1 والقوة F2، إما كنكتبوا F1 ولا نكتب واحد الكتابة F de D1 sur S، ونقدروا نديرو هنا F de D2 sur S. كيفاش كتقرا هذه؟ القوة المطبقة من طرف الدينامومتر على الجسم S، القوة المطبقة من طرف الدينامومتر على الجسم S، ولا هذه الكتابة ولا هذه الكتابة، هذه بجوج صحاح. F2، القوة المطبقة من طرف الدينامومتر 2 على جسم S. إذا نقطة تأثير، point d'application، point d'application، droite d'action، le sens et l'intensité، intensité. Donc غنديرو كل قوة غنديرو لها المميزات ديالها، كل قوة نديرو لها المميزات ديالها. Donc le point d'application، بالنسبة للدينامومتر 1، نقطة التاثير، شنو هي نقطة التاثير؟ Par définition هي نقطة تلاقي الجسم المؤثر مع الجسم المؤثر عليه. فين نقطة تلاقي الدينامومتر 1 مع l'anneau؟ النقطة A. Très bien، النقطة A. خط التاثير، تنقولوا حنا خط التاثير في الفيزياء كنقولوا حامل المتجهه في ال maths. اذا فين هو خط التاثير؟ هو المستقيم المار من A و B. اذا la droite AB. Le sens، المنحى. لا ديالكم، كنبغي نلقى le sens، كنطرح واحد السؤال: كون ما كانتش عندي هاد la force ديال الدينامومتر 1، شنو يوقع من l'anneau؟ غيطيح لتحت. اذا من A نحو دينامومتر 1، donc de A vers le dynamomètre 1. L'intensité عطاها لنا بان الدينامومتر 1 يشير الى l'intensité، الشدة 4 نيوتن. اذا F 1 تساوي 4 نيوتن. بالنسبة للقوة الثانيه، الدينامومتر 2، نقطة تأثير النقطة B، نقطة تلاقي الدينامومتر 2 مع l'anneau، مع الحلقة. إذا النقطة B. خط تأثير هو الخط الرأسي، الخط المار المستقيم المار من A و B، يعني la droite، la même chose، la droite AB، la droite AB. بالنسبة لل sens. كل ما كانش عندي dénominateur 1، شنو يوقع؟ Le nano غيطلع الفوق، donc من B نحو dénominateur de 2، donc de B vers D2. L'intensité, c'est F2, même intensité, F2 est égale à 4 newtons. اذا هاد الطابلو هذا اش كنستنتج منه؟ Comparaison des forces, comparaison، مقارنه ديال، comparaison de F1 de F2. اش كنلاحظ؟ ان لديهم نفس la droite d'action, donc F1 et F2 ont la même droite d'action. اش كنلاحظ عاوتاني؟ عندي le sens de A vers le dénominateur E و de B vers le dénominateur D2, donc عندهم deux sens opposés، منحيان متعاكسان، et même intensité, donc et même intensité. Donc شنو غنستنتج هنايا؟ غنستنتج les conditions d'équilibre, donc conditions d'équilibre d'un corps solide soumis à deux forces. Première condition شنو هي؟ ان هاد les forces هادو خص تكون عندهم نفس خط التاثير. Donc F1 et F2 ont la même droite d'action. حيت في الامتحان الجهوي كيقول لها اذكر شرط التوازن، deux conditions، كاين غير جوج. Donc هاد le sens opposé وهاد même intensité كيتجمعوا في condition وحده، هما تتجمع في condition la somme، condition تاعي la somme vectorielle de deux forces est égal à un vecteur nul. Donc F1 plus F2 est égal متجهة منعدمة. إذا les conditions d'équilibre d'un corps soumis à deux forces. Donc F1 et F2 ont la même droite d'action، يعني ما يمكنليش نتحدث على واحد الجسم انا في حاله توازن ولا ما عندوش نفس خط التاثير. مثلا واحد القوه، عندي واحد le corps هو هذا، كنطبق عليه واحد la force من هنايا، واحد تيجبدو من هنايا، واش هذا بحال التوازن؟ لا. يعني اول condition باش يكون عندي انا corps في حاله التوازن يكون عندي نفس خط التاثير. ثاني حاجه خص يكون عندنا نفس l'intensité، ماشي انا كنجبر واحد l'intensité كبيره وواحد l'intensité صغيره، اذا le corps غيبقى يتحرك. Donc باش يكون عندي un corps في حاله التوازن، les deux conditions les principales هما يكون عندهم نفس خط التاثير، القوتين، les deux forces ont la même droite d'action، نفس خط التاثير، والمجموع المتجه للقوتين يساوي متجهه منعدمه. هذه الجمله هذه، المجموع المتجه للقوتين يساوي متجهه منعدمه، كيجمع ليا le sens opposé وكيجمع ليا même intensité. علاش؟ كتعني ان F1 plus F2 كتساوي متجهة منعدمة بالرياضيات. يعني الا قلت لكم F1 plus F2 كتساوي متجهة منعدمة، équivalent ان F1 est égal à moins F2 بالمتجهات. Donc واحدة عندها منحى هكا، واحدة عندها منحى هكا، donc منحيان متعاكسان، mais la norme ديالها sont égaux. L'intensité, donc F1 est égal à F2. Donc هاد ال condition تجمع ليا منحيان متعاكسان ونفس الشده. اذا ك conclusion ديال الدرس ديالنا. Donc, on dit que un corps solide en équilibre se met à deux forces lorsque les deux forces ont la même droite d'action et la somme vectorielle des deux forces est égale à vecteur nul. Donc, تنتمنى tout le monde a bien compris cette leçon et à bientôt.